الدروس الخصوصية في القهاوي. عاد شوفوا في مول بجمعية غرب مشرف، شوفوا الدروس الخصوصية اللي هناك لبعض المدرسين. أعطوني التقرير. نبي أحد يروح يخلصنا من هالظاهرة هذه. منا إلى مباحث الصالحية كل يوم، منا إلى وزارة الداخلية، إلى أخونا محمود الطباخ، اللواء محمود الطباخ. عيست وأنا أحط تقارير لعب القمار.